السلام عليكم متابعين ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي بقيتوا مع الصحة؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ولقاكم هذا الفيديو في احسن الظروف والاحوال. نهار جديد وفيديو جديد. المهم عيد مبارك سعيد، تعيدوا وتعاودوا بالصحة والسلامة والهنا، وباش ما كنتمناو ان شاء الله يا ربي اللي عنده شي وليدات كيقراو التوفيق ان شاء الله والنجاح، واللي مريض الله يشافيه، واللي كيتمنى شي حاجة تحقق ليه ان شاء الله باذن الله في هاد العيد هذا. المهم مرحبا بكم والف مرحبا. فغنقول لكم واخا بديت لكم هكا الفيديو غنديرو لكم حتى العشية، انتم كتشوفوا واخا الفيديو يعني ما درتوش هكا في الصباح، عاد نديروه دابا، فماشي مشكل، فوقاش ما درتو هو هذاك. المهم مرحبا بكم والف مرحبا، ومرحبا بالحضور ديالكم. كما كتشوفوا معايا عندي هنايا هذا ربيع، هذا راني كنت شاركت معكم هكا، كنت شاركت معكم هاد الفيديو تقريبا في شعبان، ماشي فيديو، كنت شاركت معكم هكا هاد البلاصة هادي كانت هكا في شعبان. هانتوما كان هنايا الفول مازال صغير، هانتوما الحموص، هذا الحموص، هانتوما هاد البلاصة كانت مازال هكا، مازال الربيع صغير، مازال الفول، الحموص، هكا الزرع. المهم كل حاجة كانت مازال، كل شيء مازال كان هكا مازال صغير. فدابا تبارك الله ما شاء الله منين طاحت هكا الشتا فكل شيء زيان، كل شيء خضر، كل شيء نور، الحمد لله، اللهم لك الحمد. مازال الدنيا غتزيد هكا زيان. فدابا الفول هانتوما كتشوفوا الفول هكا نوار، الحمص مازال هكا، الحمص اللي مازال شوية صغير، فكل شيء، كل شيء زيان هكا. العسلوج، المهم هانتوما العسلوج، كل شيء رجع هكا غزال تبارك الله ما شاء الله. هانتوما المهم راني درت لكم هكا live في الطبيعة هذه، الطبيعة يا ربيعة. فمرحبا بكم والف مرحبا. صراحة بغيت ندير هذا الفيديو بلا مونتاج، ما بغيتش نمونطي باش نحطو لكم دابا، ما بغيتش نمونطي هذا الفيديو. المهم مرحبا بكم، كي بقيتو، كي دوزتو نهاركم، كي دوزتو عيدكم. مشى صراحة رمضان ما سخيناش به، ما سخيناش هكا برمضان. هانتوما الزرع تبارك الله راه هكا بدا غادي يسبل، ها هو كيبان لكم هكا، هانتوما فبغيت صراحة ما نمونطيش هذا الفيديو، ما فيا ما يمونطي هكا، بغيت نديرو لكم هكا بلا مونتاج. صراحة هكا الاجواء بحال مغيمه، غطيح هكا الشتا ولا ما عرفتش، الاجواء غير ديال الشتا. هانتوما تبارك الله الزرع هنايا كنت صورت معكم كان مازال هكا صغير، ها هو هذا القزبور هنايا، هاد البلاصة فيها القزبور، هانتوما غادا تال هي فيها هكا القزبور، ولكن هكا بالربيع رجع كامل هكا، رجع عامر هكا بالربيع. هانتوما تبارك الله ما شاء الله الاجواء ولات غزاله تبارك الله، الله يكمل على كل شيء بالخير ان شاء الله يا ربي. المهم دابا غادي نوقف وندير لكم هكا دوره في الطبيعة هذه. المهم قبلوا على هاد التصوير هذا. هانتوما هنايا الزرع كنت صورت معكم هكا في شعبان، صورت معكم هاد البلاصة هذه كان مازال هكا الزرع مازال صغير، مازال كلشي هكا. هانتوما هنايا ها العسلوج، ها القزبور، ايوا كلشي واجد. هانتوما هنايا les épinards، هذا اللي كيدير هكا في، هانتوما كنشوفو بزاف هكا في السويقه كيتقطع، كيصوبوا به بزاف، كاين اللي كيبغي يصوب به بريوات ولا شي حاجة كيعمرو. ها هو السلك سميتو، حنا كنقولوا ليه هكا السلك. نتوما القزبور يابس، القزبور هكا، القزبور يابس، القزبور خضر. هاد البلاصة كاملة فيها هكا القزبور، ولكن كاملة هكا تصوبات، رجعت عامرة بالربيع. هانتوما الربيع تبارك الله ما شاء الله ولا هنايا بحال الغابة. هانتوما كل شيء رجع غزال. المهم ما بغيتش نطول هذا الفيديو، بغيت ندير فيه هكا داك 7 دقائق هكا، ما نطولش بزاف. هانتوما. هكا 7 دقائق، من 7 8 ديال الدقائق، ما نطولش هكا الفيديو. فحتى نهار اخر ونطلع الفوق، نطلع الفوق حتى هاد الزيتونه هذه ونصور لكم هكا فيديو تمايا ان شاء الله باذن الله. فدابا العشية وما بقاش هكا الوقت، راه المغرب قربات هكا تأذن. فقلت نصور لكم هذا الفيديو ونبارك لكم هكا العواشر. واخا ما صراحة في النهار ما ساليش هكا باش نصور هكا فيديو، ولكن قلت حتى دابا هكا في عشية نصور. في النهار بحال كتكون هكا الشمس شوية، قلت في عشية غتكون هكا تكون الاجواء. المهم ما بقاتش هكا الشمس. نتوما هادي الحميضه بقوله حتى هي كنديروها هكا في البقوله. هانتوما ها هي، هانتوما داك باللعمان الفول صراحة راه كيصوب كيطيح، تسمعوا الصوت ديال البقرة. فجينا هنايا لدارنا، كاين اللي يقول لي فين مشيتو، شنو فين بلاصة. هانتوما الفول هنايا كينور نور، ولكن هذوك اللي كيبان لكم بحال يابسين هذوك راهم الفول هكا، هذوك بداو هكا كيطيح يدير هكا الفول صبيعات. هانتوما ها هو اللي كيبان لكم، نقرب. هانتوما ها هو مازال هكا صغير كيطيح من. هانتوما ها هو هذا مازال عاد كينور. المهم مرحبا بكم، فيديوهات غيكونوا زوينين هكا ان شاء الله باذن الله. في عربية ما كاين طرز ما كاين ماكينة، خليت الماكينة، خليت الطرز، خليت السقلي، خليت الخيط، خليت كلشي وجيت للطبيعة. فجيت هنايا لدارنا، حنا كنعيدو هنايا في عروبيه، عندنا دارنا هنايا في عروبيه، كنجي كنعيدو هنايا، ومنا كنبدلو الجو، منا كنعيدو هنايا، ما كنعيدوش فاس. هذا مكان. فمرحبا بكم والف مرحبا، مرحبا بالجميع. هكا الفول مازال، واخا مازال هكا ما وجدش الفول، مازال الجلبانه عاوتاني كذلك حتى هي ما وجداتش. الزرع راه هانتوما راه مسبل، راه بدا هكا كيسبل. فدابا بحال دابا كلشي تصوب، كان تصوب بكري، كانوا حرتو هكا بكري. و فاش هانتوما الزرع اللي يبان لكم ها هو مسبل، شي مسبل وشي مازال، فكلشي حرتوه بكري. وبحال منين ما طاحتش عليه هكا الشتا، ودابا ملي طاحت الشتا كلشي طاح الوقت، كلشي دغيا هكا. الفول نور، جلبانه، الحمص عاوتاني دغيا كبر بلا وقت، كلشي هكا بدا يوجد بلا وقت. ايوا الحمد لله، الله يكمل على كلشي بالخير. ودابا غنقول لكم شكرا لكم، الله يخطيكم. نتمنى les likes ديالكم والتعاليق، تكثروا لي هكا في التعاليق وتفرجوا لي في الفيديوهات من الاول حتى الاخر. ونقول لكم عيدكم مبارك سعيد، تعيدوا بالصحة والسلامة وباش ما كتمناو ان شاء الله يا ربي. والله يخلينا ويخليكم على خير. هذا ما غادي نقول لكم، الله يسهل عليكم والله يوفقنا ويوفقكم ويعطينا اللي فيها الخير يا ربي، اللي فيها الخير اللي يعطيها لنا، واللي ما فيها خير ما عندنا ما نديرو بها. هذا ما كان. ايوا يلا دابا نقول لكم السلام عليكم، الى فيديو اخر ان شاء الله باذن الله. المهم دابا صافي راني كملت هكا، كملت الدقائق صافي، بركة ما نطولش هذا الفيديو، بركة عليه فيديو اخر ان شاء الله باذن الله. فدابا بغيت ندير هكا الفيديو باش على حسب ال réseau، شوية ال réseau قليل. ويلا نقول لكم السلام عليكم.